يا قلب تمهل، سيأتي ليس بالضرورة في الربيع كعهد العشاق، لكنه نقص مكتمل بالخريف سيأتي. فقط أنت أيها الحب، أبوابك عالية، نحن علينا الدق، أعطيتنا جنازات مشوهة، أعطيتنا جنازات مشوهة، عمدتنا بالنسيان النهارات قاطعة في تركنا. هل كنت ترحل لنفنى؟ هل كنت؟ الآن بين شفاه القلب تتكئ برهة، تاركا مواعيدك للأرصفة يلهو بها الأطفال، يشاغبك ضوء هناك يشبه ما في القلب، كزهرة النهار تسرع في الحضور. أتعرف لماذا مزق الشارع ثوبه في انشغالك عنه؟ أحجار منازله بغضب عانقت الليل، كان مضطرا للتفاوض مع بالونات فارغة غطت سماءه. في هجرتك إلينا تركت الرسائل النصية، نحن استضافتنا عصافير الحكمة في شرفات مفتوحة، قرأنا رسائلك بصوت واحد. لدى الدم خوف بارد جعله كثيف العواء، كثيف الرعب في رقص الشوارع، عربدة النيران في حصار الخوف. عادتك إلينا أيها الحب، القلوب في ولادتها الأولى عرفت ما يشبه القبل، كنت معلمها لذا لم تخطئ التهجئة عند التمرد. هارب من الفوضى، وجع الموت القسري لا يناسبك، الرصاص المطاطي لا يليق بك، أنت نار مبدعة في قلبين. ماذا أقرأ لك؟ ماذا أقرأ لك أيها المدثر بالخجل؟ إلينا عاريا تجيء سرا في محيى الصبايا، تلوح متدثرين بعريك جهرا، تضيء أرواحنا في سماء مظلمة. بالأمس كانوا هنا واليوم قد قتلوا، بالأمس كانوا هنا واليوم قد قتلوا، ذاهبون إلى الحدائق المنسية كزهر الليمون. في العشق اقتسمنا العبق والدم، أكان علينا الموت حتى تهل؟ تعرف علي، لست قشة حتى تضيع، لست نشيدا لينسى، لست جسدا ليفنى، أنا بلاؤك. ماذا أقرأ لك؟ بالأمس كنت تلعب في الحي، كانت لك الساحات وكتب ملونة ازدحمت بالمرح. اليوم ماذا أقرأ لك؟ البحر في رحيل دائم، والكتب مملة لا تخلو من الدم. هذا المطر وسيم، هذا المطر وسيم لا يليق بشوارعنا. وحدها الفراشات عقدت الأمل بين زهرة وزهرة، واصطحبتك لحفل سنوي قادم. الليل عندنا مختلف، جسده طويل مغطى بحكايات غريبة. أنت أيها الحب تركتني له دون شفقة، ألبستني نومه المأزوم بأقنعة الليل. مطر يسبقه دم
مطر يعقبه دم، دم يعقبه ورد، ورد دم، دم ورد. أيقظني، قل لي كيف يقطف هذا الورد دون حزن. ضياع شبيه بماء المطر تزأر براكينه في العين. حضورك صامت، حضورك صامت، يباس يشق الروح. ليلك منهك في مواراة الصغار. ماذا أقرأ لك لفصل الحب مذاق غنج لبساتينه دلال الزهر للقبل. يا حب تشبه مصابيح الإنارة في ليل الثورات. رائحتك طازجة كملمس المطر بعد نزيف الدم. لا شأن لي، لا شأن لي بالقصائد المهاجرة، لا شأن لي بها. المطر هو شأني الوحيد. عندما ينهمر يغمر القصائد بدمعه ويمضي. ليديك سحر الحدائق، ليديك سحر الحدائق، لهما وهج الوردة في وداعك، في خروجك عن المجرة. تبعتك آلاف الأعوام، سنقبل بحراستك من القلب إلى القلب. نحن الاثنان مفعمان بالحب، نطبع القبل على الكؤوس، نشبه الأشجار بعد الخريف. لا تخف، أنت وأنا نخزن المطر لموسم الشهوات. كف عن البكاء، كف عن البكاء. هل تشبه صديقا نعرفه جاء للعزاء؟ هل أنت من كون رخو تنبض بحاره بأنفاس دامية؟ أم يا قلب أنت مني كعاشق يعرف ذاته يدعي الموت ليبقى؟ في مفهوم العدالة أنت مختلف أيها الحب، منشغل باللهو في الحدائق الخلفية، تلاحق طيورا محلقة متناسيا تلك التي في الأعشاش. لماذا خرجت من البحر عاريا؟ لماذا خرجت من البحر عاريا؟ كائنات جاهلة اجتمعت لتغطيك، في اقترابها منك اشتعلت. عندما تنتهي منها ستجدني عند البحر أكثر عريا. المدينة اليوم خرجت بلا ساقين، غيرت طرقاتها أصوات الناس، لم تستطع حمل المدينة، سقطت منهم. ناديناك أيها الحب لأنك الساقان. عشت جزءا من الحياة يكفي أو لا يكفي، لا أعرف. العساكر توجه سلاحها إلى قلبي، خاصة إذا خالفت الاتجاه. سأحاذر، إن كان جوهري مشعا فلن تخطئني الرصاصة. كثيرا بكيت وقفت في الهاوية، لي جناح فراشة، قلب طفل، قلب طفل أسرع. هي أيام ربيع تأخرت بضع سنين. هي أيام ربيع تأخرت بضع سنين. لو غادرتني ستؤجج الجغرافيا، سيختلط البر والبحر. جموحك لن تنفع معه الصوا، جموحك لن تنفع معه الصواعق. وحدها القبلات لا تقبل الهزيمة. أيها الحب، دون قاع للكأس تدفق نهر
على الطاولة دون قاع للكأس تدفق نهر على الطاولة أنت عبرته وجعلتني أقتفي المجرى بحثا عنك. في الزيارة السابقة عمدا نسيت اسمك عندي أحاول محوه لكنه يتناسخ بسرعة من السقف تدلى كمصباح أصبح يزاحمني على التنفس. كيف عرفت بأني أريد الموت حبا وشكرا.